كما نقولوا صدرو تاني كيف يوجعوا مليحه كلش. اللي عنده الحمى هذه التيزانه بربي ان شاء الله تشربوها، تداوموا عليها مده 3 ايام ان شاء الله يا ربي، تشربوها قبل النوم، رايحين تلقاو روحكم عليها، وباذن الله 3 ايام بربي ان شاء الله تنوضوا ان شاء الله كي العواد. واش نقول لكم، تنوضوا غزالات. ما بقى لي غير نقول لكم حبوباتي، تبعوا الفيديو من الاول للاخر ان شاء الله راح تستفادوا منه بزاف. فوالا البنات، هنايا نبدو كسرنا تاع الحليب هكذا، نديروا فيها حوالي 2 كيسان تاع الماء هنا. والاعشاب انا درت فيديو تاع المقادير مي ما تصورليش، الله غالب راح لي، بصح دوك نقول لكم واش عندي المقادير. هنايا عندي حوالي ملعقه كبيره تاع تيزانه تاع الويزه، هايدا الدوحفنا هكا صغيره. عندي نصف عود تاع قرفه كيما راكم تشوفوا فيه هدايا. هنايا عندي تاني